Alors monsieur, راك حابه à peu près تروحي؟ ماشي انا، هي اللي décider. اه، avec la dame, allez, c'est pas grave. راني نتبع. تبع. يا bonjour bonjour، واش تبدلت؟ لا. صباح الخير، صباح الخير. ما انت سناس راك تقرطس راك عندك. هي تقشر فيا هي، راجلي، مرتي، هذه مرتي كيما تزوجنا. T'es très adorable aujourd'hui, hein. شريت الصاك، واش رايح؟ الله اعلم، كيما راهي تقول الوزاره، مالديف. مالديف، نظن هنا اسطنبول. Non, Maldives. معليش، هي تحكي، هما احنا خاطينا هما. Tu sais quoi, البارح درتي كيراتين. ما هذاك الحوايج به والسقاليف، خليك لي السقاليف في الليل لعبت لي في الماعن، انا خاطيني، هي تحكم. Bébé شابه هديه. عجبتك؟ بيتو عجباتك؟ يعني قابل انا. هاك ديها، شد الساك وتبعني. البنات، باني كيما قلت لكم البارح وجبني راجلي العزيز نشري الماكياج. Bon، متبانشه، بالك تبان. انا راجلي ما كاش كيفاش يبان في story تاوعي، عيب كبير. ديري les stories، زوخي عليهم. اصبر عليا. Parce que على حسب التليفون تاعك bébé. قولوا لنا. والله. اي خلاص، ما تحلالكش. Bon، هادو البنات، شوفوا هاد la marque شحال شابه. Non، ماشي هادي. Bébé، كاين بابا مثلا جديد، كاين ماكياج، كاين skincare، كاين كلش. Salut l'équipe, j'espère que vous allez bien. اليوم راني في واحد ال magasin، شوفوا واش جابوا، غير الحاجه الشابه. شوفي هذه شابه، هذه اللي قدامي، شوفي منها. ما تدخلش روحك. معليش. معليش نسقسيك، ما عندكش وحده قصيره عليها شويه؟ ما كانش القصر خويا العزيز، كاين غير les modèles taille standard. شوفي وحده قصيره عليها. عندك اغنيه تاعنا الاوليه. عادي، هي حافظها. يا ودي هي اللي تحكم يا اخو، غير ديرها. C'est bon. Oui. فوق يطلع الفوق، هاي كاين بزاف فوقها، كاين les modèles شابين. راك عايش bébé يا. الحمد لله، ربي يخلي لنا الزين هدايا. عيش بكم بلا شلاله، عيش تبع وقول باع. نزيدك شنو؟ نجيب لك شامبوان من هنا. Non، خلي حتى الحانوت ال deuxième اللي قلت لك عليه. OK. سبحان الله، الدنيا تبدلت، كيفاش كنا كيفاش ولينا، لا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا ملاح. Bon l'équipe، كيما وعدتكم الصباح bien جيت نوريكم واش شريت اليوم. هذه la pommade مليحه ليما bien sûr، وكنت عند la coiffeuse دارت لي les tresses. واش رايكم؟ قلت لكم ندير لكم live باش نوريكم les produits اللي شريتهم مع راجلي العزيز bien sûr. المهم هاد ال produit، bien جيت نوريكم واش شريت اليوم. هذه la pommade مليحه ليما bien sûr، وكنت عند la coiffeuse دارت لي les tresses. واش رايكم؟ جابني شابه. شي طلعت لي صاحبي غير تيدير ال live تاع ال live، اوه les vues، تيدير ال buzz مرتي. شوفي شوفي بيشوفوا فينا. شنو هذا؟ واش راك لابس؟ راهم يهضروا عليه بزاف. فيفي، الدجاج ندير له بزاف الملح ولا شويه؟ على بالك دايره ريجيم انتيا. ياك راني دايره ال live، علاش دخلتي؟ قلت لك بلي حندير. Pardon pardon pardon. Normal normal، قميص صافي طبيعه تاعي ما في لبسها. لا لا، تاعي انا. Normal، قلب لي راسي كيعاود يكسر الماعن. لا لا، عندك. Normal. دوكا بنت اقعد، هذا هو راجلي العزيز اللي ملي بديت معاكم وانا مخبياته، ودوكا هاو بان. روح كمل، روح كمل. انا نروح نوصل الحوايج. ما بنتي تكملي خدمتك، الله يعاونك فيفي. يا ربي، دراري صغار، هاي الطابليه باش نطيب، هاي. لا لا، مسلحيها عليك. اوه هيا من بعد. صح، وباينك تحرقها كيما البارح، ما تمشينيش، روح روح. هيا OK OK. ما ديروش عليها راجلي. أنساتي سادتي، مرحبا بكم في عدد جديد من الحصة تاعكم المفضلة اللي تحبوها بزاف، أذواق وألوان في إذاعة أكسجين. Bon، كيما chaque fois نعرضوا des invités من داك فنانين رياضيين، des acteurs، كيما نقولوا ثقافة عامة. أما العدد تاع اليوم شوية spécial، هاي معانا الملكة خويا العزيز، ماشي اسمها ملكة، ملكة تيك توك خويا العزيز، معانا فلا بن جليد. واش راكي اختي فلا؟ ولا غير bien، الحمد لله. كيفاش مع رمضان؟ Ça va. او غلبك ولا كي غلبك؟ Non، ولا غير رانا متحاميين عليه انا وياه. الحمد لله، ما نخافش عليك، ما نخافش عليك اختي فلا. ومعنا فلا ما جاتش وحدها، جابت معاها راجلها اللي هو درواز. مرحبا بك خويا درواز. باش نهضر برك. مين تحب قبيله درنا لك ميكرو في والله راني مهدوف، درتني مهدوف، راني مع مرتي العزيزة. Normal. يعطيكم الصحة على الاستضافة هذه، ونشكر زوجتي زعما كيما نقولوا العزيزة، راني نتمتع معاها، راني كيما نقولوا حاجة ما خصتني، و ça fait plaisir على جالها راني هنا في la radio، والله ماني مأمن رجليا. راهم يترعدوا على سمحوا لي بالك نغلط. لا لا normal، خلوني تسمعنا في الراديو. الاولى. Normal normal. دوكا حبيت نسقسيك الاخ درواز. لا normal normal، دوك توالف حكمتك الفجعه. Normal دوك توالف. حبيت نسقسيك برك الاخ درواز، كيما تشوف الملك تيك توك اللي هي مرتك ودايره ال buzz، يحبوها كبار صغار شي، هي دايرة ال buzz، هي دايرة ال buzz. لا لا ال plaisir. مازال ما كملتش برك. فرحان. على بالي فرحان تهدر. قلت لك وشنو هو الاحساس تاعك كي تشوف مرتك هكذا يديروا لها les j'aime ويسبوها في les commentaires، وشنو هو الاحساس تاعك؟ ماشي يسبوها، دوكا ال plaisir تاعي كي يابونيوها شغل يحبوها الرجال النساء، خاصة les vieux. انا كي نشوف les vieux يعاود يديروا لها j'aime ولي نفرح ما على باليش علاش، سبحان الله تلفت لي، سمحوا لي. المخرج ما نقدرش نكمل انا الدواء، خليه يسير شغل فرحان. حنا ما شحال نكمل معاه فرحان والله مرتو ما على باليش انا. ماشي انا خويا، ماشي انا، ما راهش هنا غير اللي يفرح بيا. انت en tant que quoi واش درتي في حياتك؟ تحمتي السلام عليكم تي خلاص c'est bon buzz وكذا، خليو الفن ماليه صح. كل طير يلغى بالغار، واش بيكم هكذايا؟ داخله في الراديو هذه تفاهمنا عليها هذه وحتى نتفاهموا عليها الحسيني. خويا انا ما تجيبنيش هنا تبهدلني قدام الناس. Non انا نهضر la vérité، انا في قلبي في لساني ما نعرفش. معليش. راك فرحان نوض ندير باطل 5 دقائق باطل. مساء الخير عليكم مشاهدينا في برنامجكم اللي متعودين فيه نعرضوا المشاهير الكبار العالميين، حصتكم Buzz Buzz. اليوم معنا ال youtubeuse المعروفة عالميا شيشي. مرحبا بك شيشي. مرحبا بك. احكي لنا شوية شيشي، وش مالفه ديري في اليوتيوب؟ نشري ماكياج، نشري حوايج. هذه اول مرة ليك معنا في التلفزيون؟ لا لا، la quatrième fois. La quatrième fois اللي جوزي في التلفزيون. مرحبا بك. وكيفاش جازت déjà؟ Ça va، جازت مليحة. عجبتك الحالة في التلفزيون؟ Tu préfères التلفزيون ولا اليوتيوب؟ التلفزيون اليوتيوب. الله يبارك. واليوم معنا انت يوتيوبر؟ لا لا راجل راني مع اول خطره نجي لهنايا وتوا ça fait plaisir كاني معاكم، وانا فرحان مرتي فايده même تمهبل تجي انا قابل بها باش انا نحب نهضر. معليش انا نحبها هذيك هي ما تحبنيش وتعاني عايش نلبس حوايج ندير voyage ندير المالديف نلبس غير ماركة الحمد لله. خليتني واش تحب نغسل الماعن نربي قطوطه في الدار كاني نوض نهمل راني صوصي عايش الحمد لله انا فخور بها. مالا راهي عجبتك الحالة في اليوتيوب؟ ماذا بيا تطيح، لا ماشي غير العالمية طلع بزاف ميامي كاع. اسمحي لي احكي لنا شوية انت. باش نحكي لكم؟ احكي لنا على يومياتك، احكي لنا كيفاش ديري مع راجلك، est-ce que مالفه تجوز معك في اليوتيوب؟ ماشي مالف يجوز معك في اليوتيوب؟ جوز لي رانا نعسلها les abonnés كيفاش ما يطلعوا الحياة. يعجبك الحال انت كي تجوز مع même les commentaires يعجبوني normal normal ويفرح كي يكونوا les abonnés طالعين. تحلالي انا نفرح. علاش ندخلوا دراهم؟ يدخل دراهم انا les abonnés تاعه، انا ما درتش les abonnés اني رايب دوك مانيش ناكل الحمد لله الحمد لله. كما يقول ça fait plaisir وانا عايشين هذا هو الصح. ونخدم dédicace يعني هذه ماشي حصة تاع dédicace بصح معليش c'est jamais انا ما نعرفش الغالب. نقول لك حاجة عجبتيني، راكي دايرة حاله وال buzz les gens يامي يتصوروا معاك c'est trop top. اوه فيفي ça va لاباس؟ معليش تصويره لاباس هذا معليش تصويره باينة. شد ال sac. شكون هذا؟ Mon frère معليش ندير معاه une photo. الله يبارك فيفي كي دايرة buzz كبير. انت لا لا خويا اسمح لي. Merci beaucoup. لنزيه bye bye. Bye bye على خير. انت سبونتر سنتري فوتو سنتري فاريا. الله يسترك صحة تعيشوا. السلام عليكم خويا الفرحة. الله يكثر من فرحك. ايه كيفاش؟ اللي خايف كاش واحد يجي يديك direct. Je donne une chanson, ok؟ بالمن تيري ہے سمبر کی ہے مارے ہتھانے. البنات راني retour. واش نقول لكم؟ شفتوا هذاك الصامت تاع راجلي؟ كان راجلي طلقنا انا وياه، خدعني بعد ما كنت نشيلو الحوايج نديه les voyages نخرجو، خدعني. وتشوفوا مع من خدعني، ما تلحقنيش في الربع. بصح معليش انا سرحته ما عندي ما ندير، يروح هو يجوا 10. السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا ملاح. Bon انا مانيش مليحة كامل، مانيش مليحة. يلا ونعملوا كي نطلعوا ال live partagez، وحابة نهضر حابة نفرغ قلبي كيما موالفه نحكي لكم في المليحه نحكي لكم في اللي ماشي مليحة باش توقفوا معايا. Les pages نوكل ربي عليكم، تهضروا فيا تهضروا في راجلي. راجلي سيد الرجال، راجلي سيد الرجال كان متهلي في مرتو، كان متهلي في مرتو، يسيق لي يغسل لي. حبيتوا ديروا السحور ديروا هذاك. اللي الفوق، هذاك اللي الفوق هو اللي خرجها فيكم. روحوا حسبي الله ونعم الوكيل فيكم، حسبي الله ونعم الوكيل. سنقولي الوهد نعم بدلك كاش restaurant chic بهاد لقمة هادي واش طلق الحق راحوا غالب طالع حمام وانت ما بتاش مدربل. دير الله غير طلقتني. مولفين فواياجات تاكل تصور معليش نغسل ماعن نغسل دوكا ما كاش. واش رايك من بلي غاشي؟ السلام عليكم سي بشير سلامة. واش راك؟ واش هاد الحالة اللي راكم فيها؟ وراه la classe وراهي الحطه وراهي ال jet set. غالب هذه هي الحرمة تاع les réseaux sociaux. واش ندير؟ تكلوا على les réseaux sociaux صاحبي، ما يدوم غير الصح هكذا، ما يدوم غير الصح ولا ما ينفع والو. الحرمة في الدار شي غاشي كاع يشوفوها، يشوفوها كاع الغاشي. نهار كي تلقى الطريق انت ثاني ترمي لك كلمة. هذا ساوي ضحكوا علينا جوز بالله ولا معليش معليش تكبر وتنسى. راديس طلع فيه طلعوني طلع فيه.